Okay، so خلصت، وكتير حابة اورجيكم شو لابسة لانه كتير كتير cute، وعم استنى اليوم اللي البسه. So لبست اليوم هذا ال set، انه بما انه شتا وهيك بدفي، وشوفوا قد ايه cute، كثير حبيته. انا حسيت هيك، شوفوا عليه قلوب حمرا هيك، حسيته للشتا على الاخر يعني، وديسمبر تحديدا. وجبت معه هاي الشنطة حطيت فيها اغراضي، ومع اني ما بحمل الشنطة يعني انا بعرف حالي، هلا بحطها بالسيارة وبتركب السيارة. ولبست حلقات قلب، حسيت انه هيك اعمل matching كله مع بعضه. شعراتي صراحة هيك سشوتهم سريع، shoes ابيض و okay، ف كثير متحمسة اليوم تشوفوا شو رح انزل. وحطيت، تعالوا اقول لكم ماذا يوجد في حقيبتي. كتلة حمراء، عطر احمر، lip liner و gloss احمر. يعني عايشة جو الفالنتاين على الاخر، بس صراحة انه بحب اعمل matching بهالاشياء، انه اشياء صغيرة بس انه هيك بحس بتعطي effect. وبس انا هيك صرت جاهزة. هاد لبسي لليوم، اظافري احمر، يعني يا جماعة خلص please. وهذا الميك اب اللي عملناه مع بعض، شوفوا قد ايه حلو. وبتعرفوا انه من وقت قطر لهلا انا مريضة. نعم نعم، nose ي مسدود خالص. وبس اعطوني رايكم بال outfit. ما بعرف شو بدي احكي معكم، بس انه ترقبوا اليوم، ماشي؟ بحبكم كثير، bye. اذا طلع لي شيء اصور لكم بصوركم.